السلام عليكم، تحياتي. اليوم 6 اوت 2013، سويعات ويبدا معناها اجتماع والمظاهره والمؤامره على الشعب التونسي. حبيت ننبه في حاجه، ردوا بالكم الامنيين، رسالتي الامنيين، ردوا بالكم، راهو فما معلومة جاتنا من رجل امني شريف لكونه فما سيارات ملغمه، سيارات ملغمه سيقع تفجيرها واحداث اكثر عدد ممكن من القتلى في صف الامنيين الشرفاء باش يضحيوا بهم. العملية ذي منسقة من المخابرات الجزائرية والشق الخاين في تونس في وزارة الداخليه، على راسهم وحيد التوجاني اللي يتلقى اوامره من الحبيب الصيد والديماسي والحبيب عمار ونبيل عبيد. هذا المدير الامن هو الهمزة وصل بين عصابة حكومة الظل والمخابرات الجزائرية. هاك علاش حبيت ننبه، ردوا بالكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم. اليوم سيدي 6 أوت 2013، بعد سويعات سيقع تفجير. فما معلومة أخرى، العصابات توا قاعدين يمولوا في العصابات الإجرامية ذوي سوابق العدلية، تجار المخدرات والشراب، يعطي فيهم فلوس باش يجيو ويضربوا معناها ويقتلوا معناها الشرفاء الأمن ويحلوا معناها المشكل في السلفي. هاك علاش حبيت نعمل الشريط هذا بما يخص باش الحكومة ووزير الداخلية يتحمل مسؤوليته، يتحمل مسؤوليته قدام ربي وقدام الوطن. هذه رسالتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.